الله معكم أحبائي. بعد سنوات من الحرب والتوتر السياسي داخل أوروبا، يبدو أن أوكرانيا اقتربت خطوة جديدة من حلم الانضمام إلى الاتحاد الأوروبي. المفوضية الأوروبية أعلنت أخيرا عن جدول زمني واضح قد يسمح ببدء مرحلة جديدة من مفاوضات انضمام أوكرانيا ومولدوفا إلى الاتحاد الأوروبي خلال الأسابيع المقبلة. لكن رغم هذه التطورات، لا تزال هناك عقبات سياسية كبيرة وأسئلة معقدة حول شكل عضوية أوكرانيا المستقبلية داخل أوروبا. فماذا يحدث بالضبط؟ ولماذا كانت المجر تعرقل هذا الملف؟ وهل يمكن فعلا أن تدخل أوكرانيا الاتحاد الأوروبي قريبا؟ سنتحدث في هذا الفيديو حول الأمر. المفوضية تستعد يوم 16 من يونيو لتقديم اقتراح رسمي لفتح أول حزمة تفاوضية خاصة بعضوية أوكرانيا ومولدوفا في الاتحاد الأوروبي. هذا الاقتراح سيعرض خلال اجتماع وزراء الاتحاد الأوروبي في بروكسل، وبعد يومين فقط من المتوقع أن يناقش قادة الاتحاد الأوروبي الأمر خلال القمة الأوروبية الكبرى في بروكسل. إذا تمت الموافقة، فستكون هذه أول خطوة رسمية كبيرة نحو مفاوضات العضوية الفعلية. بمعنى آخر، أوكرانيا ستنتقل من مرحلة الدولة المرشحة إلى مرحلة التفاوض الحقيقي للدخول إلى الاتحاد الأوروبي. لكن يبقى السؤال: لماذا تأخر الملف كل هذه الفترة؟ البعض يقول أن السبب الرئيسي كان دولة المجر. رئيس الوزراء المجري السابق فيكتور أوربان كان من أكثر المعارضين لدخول أوكرانيا إلى الاتحاد الأوروبي، وكان يستخدم حق النقد الفيتو يعني لمنع أي تقدم سريع في الملف. أوربان كان يرى أن انضمام أوكرانيا سيجر الاتحاد الأوروبي إلى مشاكل اقتصادية وأمنية ضخمة. كما كان يمتلك علاقات قوية مع نكون قول موسكو أكثر من باقي القادة الأوروبيين. لكن الوضع تغير مؤخرا. في الانتخابات البرلمانية الأخيرة داخل المجر، خسر أوربان السلطة بعد 16 عاما من الحكم، ووصلت حكومة جديدة، والحكومة الجديدة لم تعلن دعما كاملا لعضوية أوكرانيا، لكنها أظهرت موقفا أكثر هدوءا ومرونة مقارنة بالحكومة السابقة. وبالتالي ماذا تريد المجر مقابل الدعم؟ بحسب التقارير الأوروبية، فإن الحكومة المجرية تريد مقابلا سياسيا واقتصاديا. الاتحاد الأوروبي كان قد جمد مليارات اليوروهات مع خلال حكم أوربان، وكان الحديث أنه إذا جرى انتخاب حكومة جديدة فسيتم الإفراج عن الأموال، وحين جرى تشكيل حكومة جديدة يعني تقرر الإفراج عن جزء من هذه الأموال وليس جميعها، وسبق وشرحت لكم بفيديو خاص حول هذا الأمر. وبالتالي تريد بودابست أن يكون هناك استخدام ملف أوكرانيا كورقة تفاوض مع بروكسل للإفراج عن جميع الأموال التي تعتبر المجر أنها تستحقها. يبقى السؤال: هل أوكرانيا ستصبح عضوا كاملا؟ هنا تبدأ النقطة الأكثر تعقيدا. حتى الآن لا يوجد اتفاق داخل أوروبا حول الشكل النهائي لعضوية أوكرانيا. فالمستشار الألماني طرح فكرة مثيرة للجدل، وهي منح أوكرانيا عضوية شريكة داخل الاتحاد الأوروبي، أي أن أوكرانيا تستفيد اقتصاديا وسياسيا من الاتحاد، لكن دون امتلاك عضوية، يمكن قول امتلاك كامل حقوق التصويت داخل مؤسسات الاتحاد الأوروبي. لكن كييف رفضت هذه الفكرة سريعا لأنها تريد عضوية كاملة كان مثل بقية الدول الأوروبية، وأوكرانيا تعتبر أن هي عضوية ناقصة قد تجعلها دولة من الدرجة الثانية داخل الاتحاد الأوروبي. أما فيما يتعلق موضوع اقتراح المنطقة الاقتصادية الأوروبية، هنا ظهرت أيضا هذه الفكرة. فبعض السياسيين اقترحوا أن تدخل أوكرانيا أولا إلى المنطقة الاقتصادية الأوروبية، وهي منطقة تمنح السوق الأوروبية الموحدة دون عضوية كاملة. وهذه المنطقة تضم دول مثل النرويج، أيسلند وليechtenstein. لكن حتى النرويج نفسها لم تبدي حماسا للفكرة. وزير الخارجية النرويجي قال أن هذا النظام معقد جدا وله مشاكل كثيرة، ولا يعتقد أنه الخيار المناسب لأوكرانيا. إذا كيف تتم عملية الانضمام أصلا؟ الكثير يعتقد أن الدخول إلى الاتحاد قرار سياسي سريع، لكن الحقيقة مختلفة. عملية الانضمام طويلة ومعقدة. شرحنا في عدد من الفيديوهات حول المصاعب تواجه بعض الدول. هناك على الدولة المرشحة تطبيق الكثير من الإصلاحات في القضاء، في الاقتصاد، في مكافحة الفساد، حقوق الإنسان، السياسة المالية، الزراعة، الأمن، البيئة، التجارة. وبالتالي أي دولة داخل الاتحاد الأوروبي تملك حق تعطيل العملية الكاملة إذا رأت أن الدولة المرشحة لا تحقق الإصلاحات المطلوبة.
وطبعا أول مجموعة سيتم فتحها مع أوكرانيا تعتبر الأهم، تتعلق بأساسيات الدولة من حيث الديمقراطية، استقلال القضاء والاقتصاد ومؤسسات الدولة. وهذه المجموعات تفتح أولا لكنها تغلق أخيرا، أي أن الاتحاد الأوروبي يريد مراقبة هذه الملفات حتى آخر لحظة قبل قبول أي دولة جديدة. وإذا نجحت المفاوضات وبدأ فتح بقية المجموعات خلال الأشهر القادمة، ستكون هذه أكبر خطوة سياسية لأوكرانيا منذ بداية الحرب. لكن الطريق لا يزال طويلا، والبعض يعتقد أن الانضمام يحتاج لوقت طويل إلا في حال كان هناك أمر لافت واستثنائي فيما يتعلق بأوكرانيا. في النهاية الاتحاد الأوروبي يبدو اليوم أكثر جدية من أي وقت مضى تجاه أوكرانيا. طبعا سقوط حكومة أوربان في المجر فتحت الباب أمام تقدم كبير في الملف، لكن الطريق نحو العضوية الكاملة لا يزال مليئا بالعقبات السياسية والاقتصادية. يبقى السؤال: هل ستنجح أوروبا في إدخال أوكرانيا إلى الاتحاد الأوروبي رغم الحرب والتوترات، أم أن الخلافات الداخلية أو الأوروبية ستؤخر المشروع لسنوات أخرى؟ أتمنى من حضراتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.